جهة ترقی و تکامل دین مبین اسلام در سطح جهان. صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صلوات النبي. سلام و درود بر پیامبر عظیم الشأن، پیام آوری وحی الهی، رحمت للعالمین و سایر ائمه معصومین. سلام و درود بر یگانه منجی عالم بشریت، مهدی موعود عجل الله تعالی فرجه الشریف. سلام و درود بر دلها و قلبهای خدا دوست و قرآن جو. سلام و درود حضور گرم شما برادران، خواهران و دوستان عزیز. بنده حقیر به نیابت از مجتمع دارالقرآن علی بن ابی طالب و مدرسه علمیه علی بن ابی طالب علیه السلام تشریف آوری همه دوستان، معززین، قارئان محترم، اساتید، مهمانان عزیز را خیر مقدم عرض می کنم. و چنانچه مستحضر هستید، هدف از برگزاری انس با قرآن و مراسم و محافل ما رشد، توسعه و ترقی قرآن و علوم قرآنی در جامعه و معاصر ماست و همچنین ارتقای ظرفیت اساتید و قاریان عزیز و شناخت قاریان عزیز در منطقه و ساحه ادارتان می باشد که ما بتوانیم قاریان خویش را بشناسیم و ارتقای ظرفیت بدهیم و تشویق و حوصله افزایی نماییم. بنابراین اوقات و تایم تنگ است، زیاد وقت نگیریم، برنامه خویش را آغاز می نماییم با قرائت برادر محترم قاری محمد علی حیدری، یکی از استادان فعال، خوش سلیقه و خوش اخلاق دارالقرآن علی بن ابی طالب علیه السلام. الی آمدنشان در جایگاه بر محمد و آل محمد صلوات. Assalamu alaikum everyone, welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon, turn on the notifications so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News. جهة ترقی و تکامل دین مبین اسلام در سطح جهان. صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صلوات النبي.
سلام و درود بر پیامبر عظیم الشأن، پیام آوری وحی الهی، رحمت للعالمین و سایر ائمه معصومین. سلام و درود بر یگانه منجی عالم بشریت، مهدی موعود عجل الله تعالی فرجه الشریف. سلام و درود بر دلها و قلبهای خدادوست و قرآن جو. سلام و درود حضور گرم شما برادران، خواهران و دوستان عزیز. بنده حقیر به نیابت از مجتمع دارالقرآن علی ابن ابی طالب و مدرسه علمیه علی ابن ابی طالب علیه السلام تشریف آوری همه دوستان، معززین، قاریان محترم، اساتید، مهمانان عزیز را خیر مقدم عرض می کنم. و چنانچه مستحضر هستید، هدف از برگزاری انس با قرآن و مراسم و محافل ما رشد، توسعه و ترقی قرآن و علوم قرآنی در جامعه و معاصر ماست و همچنین ارتقای ظرفیت اساتید و قاریان عزیز و شناخت قاریان عزیز در منطقه و ساحه هزارچون می باشد که ما بتوانیم قاریان خویش را بشناسیم و ارتقای ظرفیت بدهیم و تشویق و حوصله افزایی نماییم. بنابراین اوقات و تایم تنگ است، زیاد وقت نگیریم، برنامه خویش را آغاز می نماییم با قرائت برادر محترم قاری محمد علی حیدری، یکی از استادان فعال، خوش سلیقه و خوش اخلاق دارالقرآن علی ابن ابی طالب علیه السلام. الی آمدنشان در جایگاه بر محمد و آل محمد صلوات. بسم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا رحيم. إن للمتقين مفازا.
حدائق وأعنابا ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا ما شاء الله. جميل جميل. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا الله أحسنت. جزاء من ربك عطاء حسابا الله أحسنت. طيب جميل جميل شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين مفازا حدائق وأعنابا ما شاء الله أحسنت. طيب إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا الله وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا
من أذن له الرحمن وقال صوابا. ما شاء الله ما شاء الله. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. ذلك اليوم الحق. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ما شاء الله جميل أحسنتم. تبارك الله في عمرك. يا سلام. ما شاء الله. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. جميل. طيب. ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. ما شاء الله. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. جميل ما شاء الله أحسنتم. طول الله في عمرك. ما شاء الله. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. الله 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 الله. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله. ما شاء الله يا حيدري. يا سلام ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله الله. يا رحمن يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فليعبدوا رب هذا البيت الله الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. الله جميل. أحسنتم بارك الله يا حيدرين. طيب الله أنفسكم. فليعبدوا رب هذا البيت. الله بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. ما شاء الله جميل. أحسنتم بارك الله. فليعبدوا رب هذا البيت الله الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنتم يا أستاذ. فليعبدوا رب هذا البيت الله الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله بسم الله الرحمن الرحيم الله الله لإيلاف قريش. الله بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. ما شاء الله جميل. أحسنت.
أحسنت ما شاء الله الله يفتح عليك. فليعبدوا رب هذا البيت الله الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. فليعبدوا رب هذا البيت لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إن رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين وآمن وجنودهما كانوا خاطئين وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوا عسى أن ينفعنا لا تقتلوا عسى أن
ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين وقال لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون عن جنوب وهم لا يشعرون صدق الله العلي العظيم. تقدیر تشکر می‌نماییم از برادر عزیز ما جناب محترم قاری محمد علی حیدری که اساتید مجتمع دارالقرآن علی ابن ابی طالب که واقعا از زیبایشان مجلس ما را مزین ساختند. نسیم کوی جانانه است قرآن، نسیم کوی جانان است قرآن، شمیم عطر رحمان است قرآن، بود روشنگر راه سعادت، چو خورشید فروزان است قرآن، و گلزارش خزان راه ندارد، بهاران در بهاران است قرآن، صفای بوستانی آسمانی است، شکوهی باغ رضوان است قرآن. در این مقطع از برنامه از برادر محترم قاری توفیق اکبری، یکی از قاریان خوش آواز و خوش سلیقه ما، دعوت و عمل می آید تا در جارگاه تشریف آورده از قرائت زیبایشان ما را مستفید سازند. تلا آمدنشان در جایگاه بر محمد و اهل بیت پاک محمد صلوات. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها ما شاء الله جزاء بما كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه ما شاء الله أحسن. وأصلح لي في ذريتي وأصلح لي في ذريتي
قبلي وهما يستغيثان الله ويلك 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 إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين صدق الله العلي العظيم اللهم از برادر محترم قاری توفیق اکبری که با قرائت زیبایشان محفل ما را معنویت بخشیدند. تراوت بخش روح مؤمنین است، تراوت بخش روح مؤمنین است، به جسم عارفان جان است. قرآن به صدق و راستی معنا ندارد، به صدق و راستی معنا ندارد. رفیقی نیک پیمان است. قرآن نهان در سینه او شر عشق است، نهان در سینه او سر عشق است، کلیدی گنج عرفان است. قرآن بود معجز رسول هاشمی را که در شأنش ثناخوان است. قرآن در این بخش از برنامه از برادر محترم قاری علی شاه حسینی، یکی از اساتید فعال دارالقرآن علی ابن ابی طالب علیه السلام دعوت به عمل می آید تا در جایگاه تشریف آورده قرائت زیبایشان را ارائه نمایند. الی تشریف آوریشان در جایگاه بر محمد و آل محمد صلوات. بسم الله الرحمن الرحيم یا رحمان یا رحیم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. الله أحسنت طيب الله. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. أحسن. طيب. الله وفقك. ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. الله. جميل. أحسن. طيب. الله وفقك. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. الله. ما شاء الله. أحسن. طيب. الله وفقك. قل ادعوا الله أيدك. الله. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. الله. جميل. مرة. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. الله. ما شاء الله. أحسن. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. الله. نعم. وقل الحمد لله. وقل الحمد لله. الله. ما شاء الله. جميل. وقل الحمد لله. الله. ما شاء الله. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا. ما شاء الله. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ما شاء الله. أحسن. طيب. الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
رحمن يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم. صدق الله العلي العظيم. اللهم فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ما شاء الله ما شاء الله، احسنتم بارك الله. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. جميل جميل، احسنتم بارك الله. وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله
الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العلي العظيم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156
صل على محمد آل محمد وعجل فرجهم محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم واحشرنا معهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن واشف مرضانا بالقرآن وسلم مسافريننا بالقرآن وارحم موتانا بالقرآن وعجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان بالقرآن اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عواقب أمورنا وأمور المسلمين المؤمنين الحاضرين خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. انشاءالله که ثوابی از این تلاوت قرآن آیات کلام الله مجید بر روح همه اموات ما و شما، بر روح همه شهدا انشاءالله، بالاخص اموات جمع حاضر بانیان مجلس که این مجلس برگزار کرده انشاءالله بر روی همه اموات انشاءالله هدیه و نثار بگردد. رحم الله من یقرأ الفاتحه مع الاخلاص والصلوات.